المطعم. لا بابا، ما نقدر نروح المطعم. اي بابا، اي بابا، اي بابا، اي بابا. لا، وين تريدون تروحون؟ نروح مدينة مائية. مدينة مائية بعز الشتاء؟ اي عادي، اي okay، يلا نروح. yes. بس اول شي يعني يمتى نروح؟ باكر؟ اي هم زين، بس اول شي لازم اليوم نروح نجيب لهم ملابس. اي والله صدق، شلون ما فكرت بيها؟ يلا روحوا بدلوا وتعالوا. امي، كلنا احنا مبدلين. اي ماما، كلنا احنا مبدلين. okay، خلي اخذ عربانة لولي. okay يلا. لا، افضل احط لها حفاضات. اجهز لها جنطتها، احط لها حفاضة واحدة، لكن نسيت همين أهميتها. يلا، إذا ما حطينا، ناخذ تلفون حيدر. أنا أحط تلفون لولو ويانا. يلا أقصد، يلا امشوا. يلا وصلنا. السلام عليكم. عليكم السلام. نريد نشتري من هذا الشاليه ملابس. تفضلوا تفضلوا. نعم تفضلوا تفضلوا. بالبداية خلي الأولاد يختاروا. تمام. تريد هذا؟ شو تريد بعد؟ هذا يبغى جيبه. بغى أربعة. لا لا، ما يصير جيبه، ولا هاي لازم نجيبه. والله هاي أنا ألبسه. هذا اللي يبغى. والله أوقف، هذا أجرب هذا يصير على قدي. حلو عليه، زين، إي زين، تمام، جيبه. هو هاي احنا نريد هذا يعني. تمام اقتنعنا. يلا بنات، شي لولي بالله انتي امي هنا. يلا بنات، تعالوا اختاروا. تمام ماما، تمام ماما، تمام ماما. احنا ملابس ثلاثة نريد ماما، بس نريد مختلف هالمرة، مختلف. تمام امي، صدق عندنا. لا تجيبي لي، نجيب الملابس بيت. لا حبيبتي، لازم نجيب لك. تمام، بس انا ماما ما انا ما لي ملابس. لا تجي مالتي. تمام، كيف انتوا اختاروا. نريد هذا هذا. تمام، انا حاطين بالجنطة مثل ما قلنا لها. امي، بعد اريد سدادات. اي صح، شلون؟ ولازم احنا البنات همين ناخذ هذني على مشاننا. هذني خليه يلبسون هسه. ونحتاج بعد سدادات بالخشم. عمي، ما عندكم بعد سدادات؟ احنا عندنا، نروح هناك بالشارع وتركي. هاي سدادة وحدة. يا هذا تكون حلو. هو بعد المهم ماكو سدادة ثانية بعد، يعني ماكو سدادة ثانية بعد. مشكلتكم. يلا يلا امشوا. يلا يلا، حطوا هذني بأماكنهن. حطوهن هنا، هاي حطوهن هنا. يلا امشوا ننام لأن صارت الدنيا ليل. يلا طفوا التلفزيون. يلا لبس ملابس النوم. يلا لولوات، أول شي خلي الصغار يلبسون. اي خلينا احنا بس أول شي. وين السالفة مثل هاي؟ ما أدري، دوريها. هاي هي، لقيتها. يلا تصبحون على خير خواتي، انتم أهل الخير. كورميتو كورميتو. لا بعد نفسي خليني ألبس هذني. صح، حتى احنا خلينا ناخذ دواتيبنا. دبدوبي دبدوب cute حلو. خليني أنام. مو دبدوبي، دبدوبي لا. هاي ليش ما عم يخلوني أنام؟ هاي وين دبدوبي؟ خليني ألبس هيجي. yes، خلينا احنا نلبس. نركب هذا. يلا خلينا نلبس. نلبس هاي قدامي. يلا خلينا ننام. دورنا ننام. Okay guys، انا خلص الفيديو، تسوي like و share و subscribe. بس احبكم هواي.